شيء جديد؟ ما بين معنا شيء. القاتل حبك جريمته منيح. هلا معقول 3 مخالفات بأقل من ساعة؟ هلا هو إذا عنده موعد مهم مثل ما كان عم يقول ممكن ياكل 3 مخالفات. خلينا نتأكد من التوقيت الموجود على الصور مرة ثانية، استعرضيهم إذا تريد. حاضر. يا جماعة في شيء كثير مهم انتم ما انتبهتوا له. تمعن بوضعية الزوج بالثلاث صور مختلفة، أما الزوجة بالثلاث صور نفس التعبير ونفس الوضعية الجامدة. رجعي فرجيني إياها مرة ثانية. شوي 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 شوي. مزبوط، برافو عليك. نحن نسينا انه هو فنان ونحات وبيعمل ماسكات متقنة. هو عمل تمثال لمرته وعمل لها ماسك متقن وحطها جنبه بالسيارة وصار يرتكب مخالفات مرورية بين حمص والشام لحتى يثبت براءة مرته بالوقت اللي كانت فيه عم ترتكب الجريمة بالشام. مزبوط. اخ خلصنا من هاي القضية. يا جماعة مشان الله خلونا نروح على البيت قبل ما تيجينا قضية ثانية. لوين بدنا نروح؟ سامي بدك تجيبهم هو ومرته هلا فورا. طارق حرام عليك بدنا ننام.